بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين. متابعينا في قناتكم التعليمية، نرحب بكم ودرسنا اليوم في اللغة الفرنسية، وهذا هو موضوعنا اليوم la lettre G، الحرف G. سنتعلم قواعد كتابة الحرف G ونطقه باللغة الفرنسية. قبل هذا نذكركم أن قناة مدرستي في بيتي تنظم خلال هذا الشهر مسابقة حول السيرة النبوية العطرة. ترقبوا في هذا الفيديو السؤال الرابع في المسابقة. إذن السؤال الرابع في مسابقة مولد خير الأنام محمد صلى الله عليه وسلم. برنامج الأسئلة كالتالي: يوم الخميس سؤال، يوم الأحد سؤال، يوم الثلاثاء سؤال، وهذا إلى غاية يوم 20 أكتوبر 2020 بإذن الله تعالى. ترقبوا في هذا الفيديو السؤال الرابع في مسابقة مولد خير الأنام. لننطلق الآن إلى موضوعنا اليوم la lettre G، الحرف G. قبل هذا نذكركم بالألفابي أو أبجدية اللغة الفرنسية. Les lettres d'alphabet du français هو A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. هذه هي أحرف اللغة الفرنسية، هي 26 حرفاً. L'alphabet du français est composé de 26 lettres. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. هذه الأحرف 26 مقسمة إلى نوعين، هي يا إما les voyelles أو les consonnes. Les voyelles هما 6 أحرف، هي A, E, I, O, U و Y. إذن أحرف اللغة الفرنسية مكونة من 26 حرفاً، من بينهم 6 فويل هي A, E, I, O, U, Y. الفويل تساعد على تكوين الأحرف الأخرى أو على تكوين الكلمة، أي هي تساعد لكونسون في تكوين الكلمة، وباقي الأحرف هما لكونسون. أذكر أن الفويل هي A, O, E, I, U, Y. هذا مهم جدا في اللغة الفرنسية. نعود الآن للحرف G لنقرأ مع بعض هذه الأمثلة. Une glace. انتبهوا جيدا لنطق الحرف G. Une glace. La prononciation de la lettre G. Une glace. Une girafe. Un cygne. Une figue. Un garçon. Une glace. هنا G نطقناها G. Une glace. Une glace. Une girafe. Girafe. Le G هنا نطقناه J.
on a prononcé le G comme J, une girafe. Un signe, le G هنا نطقناه ن. Un signe, on a prononcé le G comme ن. Ici on entend le son ن. Signe. انتبهوا للصوت الذي تسمعونه مع الحرف G. Une figue. On entend le son G. Une figue. Un garçon. هنا نسمع الصوت G. Un garçon. تلاحظون أن الحرف G يختلف صوته أو يختلف ما نسمعه مع الحرف G حسب الكلمات. Une glace, une girafe, un cygne, une figue, un garçon. كيف نعرف كيف ننطق الحرف G؟ هذا ما سنبينه لكم في هذا الفيديو. اعلموا أن الحرف G إذا كان بعده A, O, U أو une consonne sauf N يعني ما عدا N، في هذه الحالة ننطقه G. أما إذا كان بعد الحرف G E, I أو Y هنا ننطقه J. إذا كان بعد الحرف G E, I, Y ننطقه J. إذا كان بعد الحرف G N هنا ننطقه ني. أعيد. إذا كان بعد الحرف G واحد من الفويل A, O, U أو une consonne sauf N ما عدا N هنا ننطق G. أما إذا كان بعد G الفويل E, I, Y هنا ننطق J. أما إذا كان بعد G N ننطق ني. إذن في طريقة النطق ننظر ما هو الحرف الذي أتى بعد G. نصل للسؤال الرابع في مسابقة مولد خير الأنام محمد صلى الله عليه وسلم. السؤال يقول: كيف كان يلقب كفار قريش النبي صلى الله عليه وسلم في صغره؟ كيف كان يلقب كفار قريش النبي صلى الله عليه وسلم في صغره؟ اكتبوا الجواب باللغتين العربية والفرنسية. نشير إلى أن الجواب سيشار إليه أثناء بقية عرض الفيديو، لهذا تابعوا مشاهدة الفيديو، سيشار إلى الجواب أثناء بقية العرض. لنتابع الآن درسنا مع الحرف G. نذكر بالقاعدة: إذا كان بعد G A أو U أو une consonne sauf N ننطقها G. إذا كان بعد G E I Y ننطقها J. إذا كان بعد G الحرف N ننطقه ني. الكلمة الأولى كيف تنطق؟ نو. نلاحظ هنا أن بعد الحرف G جاء E.
إذا ننطق جي لو جنو لو جنو. الكلمة الثانية un riz un الكلمة التالية un جي متبوعة ب أو ري. كيف ننطقها؟ هل ننطقها غوري جوري أم يوري؟ جي بعدها أو. نحن في الحالة الأولى جاء بعد جي أو، إذا ننطقها جي un gorille un gorille. جي إيغريك بلاستيك. في أي حالة نحن؟ بعد جي أتى إيغريك. في هذه الحالة ننطق كيف؟ ننطق جي جيمناستيك جيمناستيك. الجي جاء بعده إيغريك ننطقه جي جيمناستيك. une route. بعد le G أتى le O. نحن في هذه الحالة إذا ننطق G une goutte une goutte. نخرج الصوت G une goutte. une montagne. بعد le G أتى N. إذا ننطق الصوت ن. نحن في هذه الحالة une montagne montagne. لا ننطق G ولا ننطق G ولكن ن une montagne. هناك بعض الحالات الخاصة. إذا جاء بعد جي أو مباشرة بعد جي أو وبعد الأو أحد الحروف أ أو أو، فهنا ننطق جي. أعيد. إذا جاء بعد جي أو وبعد الأو جاء أحد الحروف أ أو أو، هنا ننطق جي جا جو جو جا جو جو. إذا جاء بعد جي أو وبعد الأو أحد الحروف أو إي إيغريك، هنا ننطق جي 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 جي. أوكي. إذا أعيد. إذا جاء بعد الجي أو وبعد الأو جاء أحد الحروف أو إي إيغريك، هنا جي تنطق جي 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 جي. أمثلة لنوضح ذلك. la fatigue la fatigue، لأننا في هذه الحالة بعد الجي أتى الحرف أو وبعد الأو أو، إذا نطقنا جي la fatigue. نسمع الصوت جي la fatigue. je mangeais je mangeais. لاحظوا هذه الحالة. إذا جاء بعد الأو بعد الجي حرف أو وبعد الأو جاءت أحد الأحرف أ أو أو، فإننا ننطق جي. ونحن هنا je mangeais
جي بعدها أو بعد الأو أ. إذن نستعمل ننطق الصوت جي. Je mangeais. Nous chargeons. Nous chargeons. بعد الجي أو بعد الأو أو. هنا ننطق الحرف أو ننطق الصوت جي. Nous chargeons. نمر الآن للتدريب. نضع أمامكم القواعد. Lisons ensemble les expressions suivantes. لنقرأ مع بعض العبارات التالية. انتبهوا جيدا للقراءة لأن هذا مهم جدا. ونحن وضعنا أمامكم القواعد التي رأيناها سابقا. Mohamed est un garçon prodige. Mohamed est un garçon prodige. Penses-tu que les pigeons savent nager? Penses-tu que les pigeons savent nager? Nous mangeons des figues et des oranges. Nous mangeons des figues et des oranges. تريدون الترجمة باللغة العربية؟ نعيد قراءة العبارات ونترجمها باللغة العربية. محمد est un garçon prodige. محمد طفل معجزة. Penses-tu que les pigeons savent nager؟ هل تظن أن الحمام يعرفون العوم أو السباحة؟ Nous mangeons des figues et des oranges. نأكل التين والبرتقال. التدريب الثاني. Lisons ensemble le texte ci-dessous. لنقرأ مع بعض النص الأسفل. En juillet, nous partons en voyage. Nous chargeons les bagages dans la voiture. Le garagiste l'a vérifié. Il a même changé les bougies. أعيد القراءة وانتبهوا إلى كيفية قراءة le G. مرات نقرأها G مرات نقرأها G إلى آخره. En juillet, nous partons en voyage. Nous chargeons les bagages dans la voiture. Le garagiste l'a vérifié. Il a même changé les bougies. إلى هنا ينتهي فيديو اليوم. نتمنى أن تكونوا استفدتم من هذا الفيديو، ونحن في انتظار دوما مشاركتكم في مسابقة مولد خير الأنام محمد صلى الله عليه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.